أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. يا ذا الملك والملكوت، يا ذا الملك والملكوت. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. يا ذا العزة والجبروت، يا ذا العزة والجبروت، يا ذا العزة والجبروت، يا ذا العزة والجبروت. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. يا مسبب الأسباب، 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 يا مسبب الأسباب. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. يا مفتح الأبواب، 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 يا مفتح الأبواب. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. يا قاضي الحاجات، يا قاضي الحاجات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. يا مجيب الدعوات، يا مجيب الدعوات، يا مجيب الدعوات، يا مجيب الدعوات، يا مجيب الدعوات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. أنا الغني وأنا الفقير، أنا الغني وأنا الفقير. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. أنت الرحمن وأنا المرحوم، أنت الرحمن وأنا المرحوم. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. أنت الرازق وأنا المرزوق، أنت الرازق وأنا المرزوق، أنت الرازق وأنا المرزوق، أنت الرازق وأنا المرزوق. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. أنت المالك وأنا المملوك، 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 أنت المالك وأنا المملوك. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك، وأغنني بفضلك عمن سواك. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا.
رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين يا ذا الملك والملكوت يا ذا الملك والملكوت رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين يا ذا العزة والجبروت يا ذا العزة والجبروت يا ذا العزة والجبروت يا ذا العزة والجبروت رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين يا مسبب الأسباب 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 رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين يا مفتح الأبواب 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 رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين يا قاضي الحاجات يا قاضي الحاجات رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين يا مجيب الدعوات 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 رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين أنا الغني وأنا الفقير أنا الغني وأنا الفقير رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين أنت الرحمن وأنا المرحوم أنت الرحمن وأنا المرحوم رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين أنت الرازق وأنا المرزوق أنت الرازق وأنا المرزوق أنت الرازق وأنا المرزوق أنت الرازق وأنا المرزوق رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين أنت المالك وأنا المملوك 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 اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين
يا ذا الملك والملكوت يا ذا الملك والملكوت رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين يا ذا العزة والجبروت يا ذا العزة والجبروت يا ذا العزة والجبروت يا ذا العزة والجبروت رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين يا مسبب الأسباب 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 رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين يا مفتح الأبواب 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 رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين يا قاضي الحاجات يا قاضي الحاجات رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين يا مجيب الدعوات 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 رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين أنا الغني وأنا الفقير أنا الغني وأنا الفقير رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين أنت الرحمن وأنا المرحوم أنت الرحمن وأنا المرحوم رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين أنت الرازق وأنا المرزوق أنت الرازق وأنا المرزوق أنت الرازق وأنا المرزوق أنت الرازق وأنا المرزوق رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين أنت المالك وأنا المملوك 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 اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا